السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم إيمان جابر من قناة منوعات إيمان. النهاردة إن شاء الله جايبالكم بقى كرات البطاطس، عاملاها لكم بطريقة جميلة جدا. شايفين الجبنة جميلة ازاي، والقرمشة سامعين، يعني مقرمشة من بره وجوه محشية بالجبنة الجميلة. مطة الجبنة يا جماعة بقى جميلة جدا، هوريكم ازاي تطلعوا بالمطة الجميلة دي. انا حشيت البطاطس بحشوتين، حشوة جبنة وحشوة لحمة مفرومة. بصراحة الطعم تحفة، جربيها ان شاء الله وهتعجبك. وانت لو عايزة تحشي بأي حاجة عندك تانية ممكن كمان تحشي بيها. يلا نسمي الله ونصلي على رسول الله ونشوف طريقة العمل ازاي. اول حاجة بجيب 3 حبات بطاطس، اغسلها كويس جدا واحطها في المية واحط عليها شوية ملح واسيب البطاطس تنسلق. على عين تانية بقى اجيب طاسة واحط فيها معلقتين زيت وانزل بالبصل واشوحه تشويحة كده حلوة. وبعدين اجيب اللحمة المفرومة، يعني حوالي كان عندي ربع كيلو لحمة كده او حاجة، او 350 جرام. اي كمية لحمة عندك اعمليها وشيلها في الفريزر لو انت مش محتاجاها. يعني انا خدت منها جزء صغير جدا وشيلت الباقي. اجيب التوابل عندي بقى، ملح، بابريكا، وفلفل اسود، وعندي مجموعة توابل اللي هو 7 بهارات. هحطهم كلهم على اللحمة واقلب كويس جدا. بصوا بقى يا جماعة الريحة فظيعة، التوابل لما نزلت على اللحمة ريحتها رهيبة. كده استوت معانا اللحمة المفرومة، شايفين اتعصجت ازاي. انا عندي بيضتين 2 هعمل غلاف للكرات البطاطس، ومعلقتين نشا ومعلقتين دقيق، وعندي كورن فليكس مطحون. تمام. نيجي بقى للبهارات، فلفل اسود، توم بودرة، بصل بودرة، شوية بابريكا، وبهارات 7 بهارات، ومعلقة طبعا ملح. انا عندي جبنة الحلوم وجبنة الكيري تدي مطة جميلة، وكان عندي في التلاجة جبنة الشيدر. اي نوع جبنة عندك هاتيه. نيجي البطاطس كده بقى استوت، نقشرها كويس ونرجع له. قشرت البطاطس اهرسها زي ما انتوا شايفين بالهراسة او بشوكة او باي حاجة عندك، وبعدين اعجنها بايدي بقى او اهرسها كامل هرس بايديا عشان اتاكد ان مفيش اي بطاطس لسه ما اتهرستش او كتل في البطاطس. احط الملح واحط النشا واعجن كويس، وبعدين احط معلقتين الدقيق واكمل عجن في البطاطس. بعد كده اسيبها ترتاح في التلاجة بقى حوالي نص ساعة، عشان طبعا هي لسه سخنة وعشان تتمسك معاكي. اهرسيها كويس جدا، شايفين في ايديا عاملة ازاي، مفيش اي تشققات فيها، عجينة جميلة جدا. احط البابريكا والفلفل الاسود والثوم البودرة والبصل البودرة وشوية البهارات اللي عندي.
البطاطس كل ما بتديها بهارات بيبان طعمها بيبقى جميل جدا. اخلط كده كله ببعضيه ونحطها في التلاجة. نجيب الجبن اللي عندنا، جبنة كيري، جبنة جهينة، اي نوع جبنة عندك هاتيه. بس انا هحاول ان انا اخلط الجبن كده مع بعضها. شايفين الجبن انا بقطعها ازاي؟ هخلطهم كلهم مع بعضهم وهعملهم كرات صغيرة جدا احشي بيها. دي اللي بتديلك المطة الجميلة بقى. يعني انا حطيت الكيري على الشيدر. شايفين انا عملت كان عندي شوية كمان في التلاجة، جبتهم وخلطتهم مع بعض. هعملهم كرات زي ما شفتوا بالشكل ده. بصوا طعمها بيبقى خطير. شوية ملح وفلفل احطهم على البيض، على بيضتين 2، وهضربهم كويس جدا. هضيف عليهم معلقتين دقيق، وكمان شوية لبن صغيرين. هضرب كويس بقى وادوب الدقيق في البيض كده باللبن. جبت بقى اللحمة المفرومة بتاعتي والجبن. شايفين انا عملت كورت كده قطع صغيرة من الجبن، اجيب بقى البطاطس واحط فيها كرات الجبنة، واكور بردك، وافرد ورق زبدة في صينية جنبي واحط عليها بقى علشان البطاطس ما تتلزقش في الصينية بتاعتي. شايفين طريقة سهلة جدا ازاي؟ بجيب قطعة من البطاطس وافردها واحط فيها الجبنة والمها زي ما انت شايفة كده. طريقتها سهلة جدا يا بنات، بس الطعم بصراحة حكاية، خطير جدا. ينفع تعمليه طبعا على الفطار، بيبقى شكله جميل جدا. وكل سنة وانتم طيبين. المجموعة دي عملتها بالجبنة. المجموعة اللي هعملها التانية هحشيها باللحمة المفرومة او المتعصجة. اجيب معلقة كده، ما كترش كتير، واقفل على البطاطس بالشكل ده واسيبها. نفس الطريقة اكور البطاطس واحط فيها معلقة العصاج، واقفل كويس عشان ما تطلعش بره. الطريقة سهلة جدا طبعا. ولادنا بيفرحوا بالحاجات ديت، واحنا كمان بيبقى طعم جديد ومختلف على السفرة. جربيها وان شاء الله هتعجبك. ما تنسيش بقى اللايك والشير والسبسكرايب والاشتراك في القناة. البطاطس دي طلعت معايا اهيت الكمية. الجزء اللي انا عملته بالجبنة هاخده الاول. شايفين الخليط اللي انا عملته بالبيض. اجيب فيه البطاطس، تستعملي بقى شوكة ومعلقة مع شوكتين، اي حاجة انك انت تقلبي بيها. واحدة واحدة كده اخدها بالراحة وانزلها في البيض، وبعدين انزلها في الكورن فليكس المطحون اللي عندي. انا بجيبه من السوبر ماركت بيبقى جاهز. لو ما عندكيش كورن فليكس هاتي الفيجيتار العادي او البقسماط المطحون، بيأدي نفس الغرض، بس ده بيطلعها فاتحة شوية، يبقى بتعمل لون ذهبي كده جميل. التاني بقى على حسب البقسماط اللي انت هتضيفيه. هكمل الباقي بقى وارجع لكم. شايفين انا خلصت الكمية اللي معايا. بسم الله ما شاء الله، 3 بطاطسات بس مطلعين لي كمية جميلة جدا. شايفين انا جبت البقسماط المطحون اهو عشان اوريكم بردك
ان انا ممكن استخدم البقسماط المطحون لو ما عنديش الكورن فليكس. اجيب بقى المجموعة التانية اللي هي باللحمة اللي هي متعصجة، واعمل فيها نفس الطريقة، احطها في البقسماط الناعم بتبقى الكفر بتاعها بيبقى جميل كده ومقرمش بالخليط اللي انا عملته، اللبن والبيض ومعلقة الدقيق. شايفين جميلة جدا. اكمل الشوية دولت بقى بالايه بالكورن فليكس. عملت 3 وحدات من بتوع اللحمة عملتهم بالايه بالكورن فليكس، والباقيين عملتهم طبعا بالبقسماط الناعم. يلا بينا بقى نروح نقلي. اتأكدي الاول ان الزيت سخن، حطي فيه اي حاجة كده عشان تعرفي الزيت بتاعك سخن ولا لا. هنزل بقى بكرات البطاطس بالشكل ده، واحدة واحدة كده بالراحة. بصراحة ما شاء الله الطعم كان تحفة تحفة تحفة. انا كده خلاص اكتفي بالكمية ديت واسيبها بقى تستوي. اقلب بردك بالراحة. شايفين اللون؟ عملت لون ذهبي خطير جدا. اجيب طبق احط عليه مناديل المطبخ وابتدي ان انا اطلع عليه عشان تشرب الزيت منها. جميلة جدا، اللون بقى كده خطير. وما تخافيش، في بنات بتقولوا لي الجبنه بتطلع منها، الجبنه ثابته ما خرجتش منها ابدا. شايفين؟ بقى قرمشه جميله جدا جدا جدا. هحط الكميه التانية بقى اللي هي بالعصاج او باللحمه المفرومه المتعصجه. واقلب برضه بالراحه. معلقه الدقيق بتخليها تمسك، يعني معلقتين الدقيق اللي انا حطيتهم على النشا بتخلي البطاطسايه كده، الكرة بتاعت البطاطسايه بتجمد وبتمسك، وكمان بتديها قرمشه جميله جدا. انا كده خلصت الكميه اللي معايا. ايه رايكم بقى؟ شايفين المنظر؟ هو ده الجبنه الجميله بقى اللي هتسيح كمان في بقك. بصراحه طعمها جميل جميل جميل، حاجه مختلفه وبنجدد بيها سفرتنا. ودي اللي عملتها باللحمه المفرومه. شايفين المنظر من جوه عامل ازاي، والقرمشه بقى والصوت. ان شاء الله تعجبك وتعجب ولادك. هي دي الجبنه الجميله بقى، تشكيله الجبنه اللي احنا عملناها. شايفين المطه؟ خطيره. وبالهنا والشفا على قلبكم كلكم.
لو اول مره بقى بتشوفي القناه دعميني بلايك وشير وسبسكرايب، وفعلي زر الجرس عشان يوصلك مني كل وصفاتي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.